حشود واكتظاظ غير مسبوق بشوارع إيران. طهران ودعت قاسم سليماني بحشد غير مسبوق وبأجواء مشحونة. الحشود تخطت المتوقع بكثير، بحيث لم يتمكن الإيرانيون من الخروج من محطات المترو.